مساء الخير عليكم، اخباركم عاملين ايه؟ الحقيقه انا ما كنتش هقول الخبر ده في الفيديو، بس الخبر لسه طازه فهقوله لكم بالمناسبه يعني. تغريم امام عاشور او الغزاله الحمراء، تغريمهم هو والغزاله. مش عارفه التغريم مليون جنيه ليه تغريم مليون جنيه؟ يعني اتخانق مع الغزاله ولا الغزاله قالت له لا انا مش هشرب بيره وقررت ان انا اتوب الى الله وهشرب ميه معدنيه بعد كده فقفش عليها يعني. مش عارفه، بس تغريم من الغزاله وامام عاشور مليون جنيه بسبب مشاداه مع محمد الشناوي واستبعاده من التدريبات الجماعيه. هيتدرب هو والغزاله مع بعض بقى، يعني ياخدوا كورنر هو والغزاله ويفضلوا يتدربوا مع بعض، ومش هيتدرب مع فريقه. الواحد كل يوم كده بيضعف قدام مبادئ الاهلي. قال لك هيبقى عندنا امام جامع ومش هيقوم من على المصليه، وكل يوم مشاكل، وكل يوم فلوس عمال بيدفعها. عنده لسه قضيه في نهايه ديسمبر، ربنا يعينك والله العظيم يا امام. انا مش عارفه يعني تقريبا كل الفلوس اللي انت حوشتها مشيت على منهج كهرباء. كل الفلوس اللي حوشها الزمالك خدها منه، انت كل الفلوس اللي حوشتها عمال تفرقها على امه لا اله الا الله. مليون جنيه للاهلي، ومليون وكم مليون لامن المول، وكم مليون لسه اللي سبه وقذفك او اللي انت ثبته وقذفته ده مش عارفين لسه هيوافق ولا مش هيوافق يعني. بس اللي انا عارفاه لحد دلوقتي ان الولد ناوي يحبسك، فيعني معاك ربنا ملك وغزالة. ندخل على اللي بعده. طيب، المسلوسي هيغيب عن المباراة القادمة لنادي الزمالك. طبعا كلنا كنا شفنا اللي حصل في الملعب، وبنتمنى للمسلوسي الشفاء ان شاء الله، ربنا يتم شفاعه على خير. الاخبار الاخيره بتقول ان الاشعه المبدئيه طلعت انه المسلوسي عنده كدمه قويه جدا بين الاضلع اعلى منطقه القلب، وبس بالتالي هيغيب عن مباراه الزمالك القادمه. بنتمنى له السلامه ان شاء الله، ربنا يكملها على خير ويقوم بالسلامه. الحقيقه انا مش بقيتش عارفه هي ايه كم الاصابات اللي بقينا بيحصل لنا للاعبي الزمالك. احنا بقينا بنطلع من اصابه نخش في اصابه، انا مش فاهمه ايه اللي بيحصل لنا. كأن محطوط مرشوش لنا، والله كأن مرشوش لنا عمل في الملعب. انا بدات اتجنن من الجزئيه دي. المسلوسي انا عندي سؤال واحد فقط مش فاهمه اجابته او مش لاقيه له اجابه. المسلوسي كان من اكتر الناس وجودهم في الملعب بحس بطمأنينة لما المسلوسي يكون موجود، ولكن في الفترة الأخيرة حصل فقدان مهارة. مش عايزة اسميها فقدان مهارة، ولكن في حاجة غريبة مخلية المسلوسي مش بنفس الأداء ولا حتى نص الأداء السابق. طبيعي انه اي لاعب بتجيله فترة بينزل فيها شوية. هنا بقى بيكمن دور مين؟ بيكمن دور المعد النفسي. وكذا مرة صوتنا اتنبح وقلنا يا جماعة محتاجين في نادي الزمالك معد نفسي للاعبي نادي الزمالك. لازم معد نفسي يفهم ليه التخبط ده بيحصل في الفريق، ليه الفريق بيبقى اللاعب في اعلى المستويات وفجأة كده ينزل نزول مش طبيعي، وانت كمشاهد مش لاقي اي مبرر لده. مش لاقي اي مبرر. مثلا لو هتقول ان هي مستحقات فهو واخد مستحقاته كامله، لو هتقول ان هو في مشاكل بين اللاعبين وبعضها مؤثره عليه فما فيش اي مشاكل بين اللاعبين، بالعكس في حب وموده بينهم وبين بعض. طيب ايه التاني ممكن يخلق مشكله في قلب الملعب تقلل من مستوى اللاعب ومهاريا يبقى قليل بالشكل ده؟ المسلوسي كلنا لو ركزنا هنلاقي انه كان مثلا نقول انه هو كان في الحته دي فجاه، بقى في الحته دي فجاه، مش نزول تدريجي ولكنه نزول مفاجئ. فالنزول المفاجئ ده محدش هيقدر يفهمه الا المعد النفسي. لازم يتدخل، وبالتالي نقول مره واثنين وثلاثه وعشرة لازم معد نفسي للفريق. ارجوكم يا مجلس الاداره لازم معد نفسي. والله ما هنكلف نفسنا شيء والله، ولكن هنتفادى مشاكل كتير. هنتفادى من ضمن المشاكل مثلا فتوح. انت عندك فتوح مر بأزمة مش طبيعية قبل كده، وقبل ما نلاقي حكام، لان الناس بقوا كلهم حكام على بعض، قبل ما نلاقي حكام حط نفسك مكانه. محدش مننا معصوم من الخطأ. لو ربنا شال غطاء الستر عننا والله لا نتفضح، والله لا يجيلنا عمى، مش هنقدر، عيننا هتتعب من المنظر. فحط نفسك مكان فتوح. خلاص لاعب اخطأ، اقتله اموته؟ لا. هو ليه بشوف معظم الناس بتفضل تعلق على فتوح يا كذا يا كذا، يا اللي عملت كذا يا اللي عملت كذا، ومش مدركين تماما انه الكلام ده بيأثر تأثير لا سلبي على الانسان ده، لانه في الاول وفي الاخر انسان قبل ما يكون لاعب. اخطأ، ربنا اداله انذار، وربنا وقعه في مشكلة لعل وعسى ان هي تكون سبب لتوبته، سبب
لاعتداله وانه يرجع تاني ينتبه لمستقبله ومشواره الكروي. فربنا عمل له اختبار كان صعب شوية. دخل الاختبار، المحكمة حكمت حكمها وحكمها نافذ ومفيش حكم بعد حكم المحكمة قالت حكمها. اتراضى هو وأهل المتوفي رحمة الله عليه، ربنا يدخله فسيح جناته يا رب ويصبر قلبه ويربط على أهله على قلوب أهله وأبنائه يا رب العالمين. اتصالح خلاص مع أهل المتوفي، فربنا اداله فرصة جديدة. ربنا اللي خلقنا كلنا اداله فرصة جديدة. انت مين علشان تفضل تهدم في نفسية الواد تاني؟ انت مين؟ ربنا قال كلمته، المحكمة قالت كلمتها، اهل المتوفي قالوا كلمته، وهو سمع الكلام في الثلاث احوال، ما اعترضش، نفذ كل اللي اتطلب منه في كل الاتجاهات. ودلوقتي بدأ يخلق من نفسه انسان تاني. الطبيعي لو احنا في قلوبنا رحمة يلي تتعدموا من الرحمة، الطبيعي لو احنا في قلوبنا رحمة نقول له نشجعه ان هو يتحسن للافضل، نشجعه ان هو يشوف الطريق الصح فين. يا شيخ اعتبره انسان كان ضال وانت في ايدك ان انت تساعده ولو بكلمة، ساعده، ما تحرموش من الكلمة دي، ساعده، شجعه، ما تخليهوش يكره الخير. طول ما الانسان، لو انت في حرامي، شوف انا بجيب لك تشبيه ايه، لو في حرامي فضل يسرق وقرر يتوب، ولما تاب كل ما يشوف وشك تقول له يلا يا حرامي، فاكر لما كنت بتسرق هيقول لك طب يلا بقى هرجع حرامي تاني. اذا انت خلقت منه انسان سيء، انت بقيت زيك زيه، انت بقيت سيء، ولكن عليك ذنب اكبر، لان انت السبب في ان هو يرجع تاني للسوء اللي كان بيعمله. فارجو من الجميع نخلي في قلوبنا شويه رحمه. والله العظيم ما هي دايمه للكل، والله ما هي دايمه. ويا شيخ انت بتبقى قاعد في بيتك ما تضمنش لما تطلع بره ايه اللي يحصل، فتبقى بتستنى كلمه من الناس، حرف من الناس يكون يحمل كلمه طيبه، يحمل معنى طيب ليك، يريح بالك شويه ويريح قلبك، وتتمنى ان الناس تقف جنبك. ما حسستني ان انتوا كلكم ملائكه، كل العالم ده ملائكه يا جماعه، ومفيش حد بيغلط. ده انتوا اللي بيقع تحت ايديكم بتجيبوا السطور وتقطعوا رقبته، بتجيبوا سطور وتقطعوه، بدل ما تشجعوا الواد ان هو خلاص يا ابني عملت اخطأت، اخطأ، ربنا عاقبه، المحكمه حكمت، اتحاكم، اهل المتوفي اتراضوا، الحمد لله والشكر لله. عايز ايه انت كإنسان بره الموضوع؟ انت عايز منه ايه؟ انتوا عايزين تموتوه؟ انتوا عايزين ايه؟ حرام عليكم، خلي في قلوبكم رحمه، لعل وعسى تحتاجوها في يوم من الايام ما تلاقوهاش، هتبقوا بتتمنوا ذره رحمه وربنا هيحرمكم منها، لان انتوا حرمتوا بني ادم منها، حرمتوا بني ادم قرر ان هو خلاص اللي فات مات ويبدا مشواره من اول وجديد. لعل وعسى ربنا يخلق منه انسان صالح، لعل وعسى. انت مين عشان تعرف اللي ربنا مجهزه للواد ده؟ انت مين علشان تعرف؟ خلوا في قلوبكم رحمه يا شيخ، ده انتوا حسبي الله ونعم الوكيل في البعض منكم. نرجع تاني نقول فتوح شابوه في الملعب، ولسه يجي احسن، لسه يطلع منك احسن. عملت اداء كويس جدا جدا في الملعب في مباراه الزمالك وبلاك بولز، ولكن متوقعين منك الاحسن، لان انت احسن يا فتوح، وعندك مهارات كتير جدا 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 مستخبيه، عايزينها تظهر الفتره القادمه وترجع تاني احمد فتوح، وانت قادر تعمل ده. نرجع بقى لاهم نقطه اللي كنا لسه بنقولها، المعد النفسي. اديني كنت بديلك مثال على احمد فتوح وخدنا الكلام، والحمد لله انه خدنا الكلام عشان الناس محتاجه تسمع الكلمتين دول. ونرجع تاني نقول المعد النفسي، زي ما في حاله المسلوسي نعرف تدهور الاداء مش بالتدريج ولكن وقوع مره واحده، نعرف برضو المعد النفسي ده لازم يتدخل في حاله زي حاله احمد فتوح. لازم معد نفسي يكون متابع ليه دايما، يكون جنبه دايما. انت مش عارف البني ادم من جوه بيبقى حاسس بايه. واللاعبين مش روبوت، اللعيبه طبيعي انه الجماهير بتهاجمهم من حين الى اخر، لما بيأثروا في الملعب بيرجعوا البيت. في ناس بتبقى عندها تقصير، ولكن لما بيروح البيت نفسيته بتحز لما بتلاقي الناس بتتكلم عنه، هو عارف ان هو مقصر، بس لما يلاقي الجماهير بتتكلم عنه بصوره سيئه الموضوع بيتعب قلبه شويه. هنا يتدخل، هنا دور المعد النفسي. فين المعد النفسي من نادي الزمالك؟ هنفضل النادي لحد امتى انه محتاجين معد نفسي لنادي الزمالك؟ فارجو ما نتكلمش في الموضوع ده تاني، والمره الجايه نلاقي بقى نادي الزمالك بيعلن ان هو فعلا جاب معد نفسي للاعيبه لانهم في اعز احتياج ليه. طيب في لاعب
وانا قاعده على الفيسبوك امبارح بالليل كده بلف على التايم لاين قبل ما انام، لقيت انه في لاعب كان عندنا اسمه ابراهيم شيكا. ابراهيم شيكا ده لو اغلب الناس عارفه عنه حاجات كتير، يعني اخبار كتير يعني. ابراهيم شيكا مصاب بالسرطان، يا ربنا يعافيه ويعفو عنه ويشفيه، اللهم امين، لاهل بيته اللهم امين يا رب. اللي سمعناه في الفيديوهات انه الولد طلع قبل كده واستنجد بمجلس اداره نادي الزمالك، ومجلس الاداره وعده ان هو هيقف جنبه، ولكن بعد كده ما وقفش جنبه. فاحنا بنجدد النداء مره واثنين وثلاثه، بنستغل جزئيه انه مجلس الاداره بيشوف الفيديوهات اللي بنعملها، فبنجدد النداء عن طريقنا لمجلس اداره نادي الزمالك. لو مش عشان لاعب في نادي الزمالك فانتوا كلكم 12 رجل اعمال يا جماعه، 12 رجل اعمال. انا لو سيده اعمال واملك من القدره الماليه، ربنا انعم عليا بالقدره الماليه، لو ما وجهتهاش لامراض الاشخاص حتى اعرفهم او ما اعرفهمش، هوجهها فين؟ هوجهها فين؟ انا بعمل لاخرتي والله العظيم، دنيا ما دايمه، دنيا ما دايمه، فطبيعي ان انا هعمل لاخرتي. هعمل لاخرتي ازاي؟ هطلع جزء. انا ما بقولش استغنى عن مالك، انا مش بناشدك دلوقتي كمجلس اداره، لا انا بناشدك دلوقتي ك 12 رجل اعمال اعرفهم. 12 رجل اعمال، انا املك ان انا اعرف 12 رجل اعمال، ولو ما قلتهمش يبقى تقصير ربنا يحاسبني عليه. انا مش بقول لك من دلوقتي اتعامل مع الولد كانه هو كان لاعب عندك في الزمالك، ولكن اتعامل معاه كحاله. وبرده نفس الكلام بكرره للاعبين، لان انا عارفه ان في لاعبين كتير بتتفرج على فيديوهاتي. ارجوكم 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 نتوجه للاشخاص الاولى بالعلاج. الاشخاص الاولى بالعلاج يا جماعه. بنصرف على لبسنا، وبنصرف على جزامنا، وبنصرف على خروجاتنا وافراحنا ودنيتنا، ما فيهاش حاجه، والله ما فيها اي حاجه لو خصصنا حته صغيره قد كده، حته صغيره قد كده بس لامراض الناس اللي بتمر بامراض صحيه. فاحنا دلوقتي في واحد كان عندنا في النادي فتعرض لموقف وارد جدا ان كلنا نتعرض ليه، تعرض لموقف صعب، مرض صعب جدا، يا ربنا يشفيه ويعافيه، فهو اولى بالفلوس. فلما الواحد، انا كلارين لما ابقى مثلا عارفه عندي، مش بقولك ما بكلمكش كمجلس، لما ابقى عارفه انه عندي 12 رجل اعمال وما ما اقولش النداء ده في الفيديو، يبقى ربنا هيحاسبني عليه. فاتمنى من مجلس اداره نادي الزمالك ال 12 رجل اعمال، لو 20,000 جنيه، لو كل واحد فيكم دفع له 20,000 جنيه، لو واحد فيكم يا سيدي مش هيدفع ولكن هيعرف بواسطته او بطريقته او يعني بالسلطه اللي يملكها ان هو يلاقي له اوضه في مستشفى، والمستشفى تتكفل بالعلاج، المستشفى تبقى بتبرعات، احنا هنتبرع، كلنا هنتبرع، لو 5 جنيه هنتبرع. فارجوكم ارجوكم ارجوكم، الولد طالع شكله يقطع القلب ايا كان، هرجع اقول ايا كان، لان الولد طلع له فيديو قبل كده بيقول الخطيب كلمني والخطيب معرفش ايه. انا ماليش فيه، انا ما بدخلش اهلي وزمالك في الجزئيه دي خالص، انا بتكلم في انسانيات. قلبي لو ما اتحركش تجاه الحته دي ابقى انا انسانه بلا قلب، اذا انا انسانه ميته ماشيه على الارض. فارجو من مجلس اداره نادي الزمالك، ارجو من مجلس اداره نادي الزمالك، ارجو من لاعبي الزمالك، ارجو من اللاعبين في كل انحاء الوطن العربي يتدخلوا في حاله ابراهيم شيكا باي شكل من الاشكال. نيجي بقى للنقطه اللي كالعاده مش بنخلص منها، وهي تسريب تشكيل نادي الزمالك. كل مره تسريب تشكيل. انا هكلمك بصيغه العقل شويه. انا عندي مين بيحضر التدريب؟ مجلس الاداره، لاعبين، مدير فني بقى بالقسم الفني كله، الجهاز الفني، منظومه رياضيه لنادي الزمالك التي تحتوي على صحفيين داخل المنظومه وصحفيين من خارج المنظومه. اذا انا عندي ايه دلوقتي؟ 4. طيب مجلس الاداره بيسرب؟ لا. الجهاز الفني بيسرب؟ لا. طيب اللهم صل على سيدنا محمد، اللاعبين هتسرب التشكيل؟ يعني اللاعبين من مصلحتهم ان هم يسربوا التشكيل عشان يخسروا؟ لا. اذا في 3 عندي مش من مصلحتهم ان انا اسرب. ليه؟ علشان التسريب ده ما يستخدمش ضدي، فبشكل من الاشكال هخسر. فاضل عندي مين؟ المنظومه اللي بتحضر، اللي هي عباره عن متمثله في مين؟ متمثله في صحفيين من الخارج، ومتمثله في صحفيين من الداخل، ومتمثله في اشخاص. انا عندي منظومه، المنظومه دي بتحضر، بتصور، بتنزل، سواء هتنزل على السوشيال ميديا او طب هل انا عارفه ان المنظومه دي كل الاشخاص اللي فيها انتمائهم الكامل لنادي الزمالك؟ لا. طب هل انا عارفه ان الاشخاص الموجودين في المنظومه دول بيشتغلوا فقط لنادي الزمالك، ولا برضو بيشتغلوا في برامج تانية وبيشتغلوا مع ناس تانية؟
بيشتغلوا مع ناس تانية. الموضوع سهل، الموضوع بسيط. واديك مثال يسهل عليك الموضوع، او اديك هنت كده يسهل عليك القصه. لو انت فاكر ان الموضوع صعب، الموضوع مش صعب اطلاقا، الموضوع سهل جدا على فكره. وعايز اقول انه مجلس الاداره عارف مين اللي بيسرب، وكلكم عارفين مين اللي بيسرب. كون ان انتوا بقى ما بتشاوروش عليه دي مشكلتكم، دي بتاعتكم. فانتوا مش هتشاوروا وانا هشاور لكم، تبقى عيب، تبقى عيب. فانا مش هشاور، انتوا عارفين بس ما بتشاوروش. اللي هيتجنن بس هو المدير الفني، لان هو اللي مش عارف. طيب هسهل عليك الموضوع، او على جوميز الموضوع، لان جوميز هو اللي يعني تايه في القصه دي. التشكيل بتاعك قول للعيبه بشكل مختلف، وقول للصحفيين في المنظومه بشكل مختلف، وقول لمجلس الاداره بشكل مختلف، وقول لكل اللي حواليك بشكل مختلف، وانت الوحيد اللي احتفظ بالتشكيل. قول لي ده مختلف وده مختلف وده مختلف وده مختلف، ما تقولش نفس التشكيل. قول لي ده مثلا انا هلاعب فلان، وقول لي ده لا ده انا هلاعب فلان، وده هلاعب فلان، وده هلاعب فلان، وفلانات مختلفتات. شفتوا عملتوا فيها ايه؟ منكم لله. واللي هيسرب التشكيل العلاني، يعني ده قايل له خطه الف، وده قايل له خطه ب، وخطه ج، وخطه د، اللي سرب طلع تشكيل الف، اذا ده اللي قايل. اللي سرب ج قايل تشكيل ج، يبقى ده اللي قايل. الموضوع سهل وبسيط لو احنا عايزين نعرف، بس احنا مش عايزين نعرف. احنا مش عايزين نعرف، او احنا مش عايزين نقول، بس احنا عارفين. وده تقصير، ده تقصير. اديني سببه، اديني سببه. انا عارفه ان انت ما بتسربش، بس انت عارف اللي بيسرب او شاكك فيه، عشان ما اظلمكش. شاكك فيه بنسبه 80-70%، شاكك فيه وما بتعملوش لعبه توقعوا بيها، يبقى في مشكله. يبقى انت مش عايز تواجهه، يبقى انت في مصالح شخصيه بينك وبينه ملهاش معنى، ملهاش معنى. ما انت ما تجيش تخلي دماغنا تودي وتجيب، وفي الاخر تقول ايه يا جماعه اللي انتوا بتقولوه ده؟ ما انت اللي اضطريتني ان انا اخلي دماغي تودي وتجيب. مباراة امبارح ما كانتش احسن حاجة، كانت تتقفل سكور، ولكن برضو ستيل ادائنا فيه مشكلة. ادائنا فيه مشكلة ليه؟ لازم نقعد مع اللعيبة ونفهم ايه سبب انخفاض الاداء بالشكل ده. الواحد بقى قاعد، انا مش مجبرة والجماهير كلها مش مجبرة ان هي كل ما تتفرج على ماتش تلاقيه بالشكل ده وتفضل حاطه ايديها على قلبها، ليه ضربات قلب تعلى وليه الضغط يعلى، علشان انا خايفه من النتيجه. انا عايزه اوصل لمرحله انه انا ابقى قاعده فريقي هيال، ابقى قاعده مطمنه، ابقى مطمنه على الاقل انه فريقي رجاله. الباقي كله بتاع ربنا، كسبنا خسرنا بقى دي بتاعت ربنا، بس انا عايزه اشوفه ان رجالتي نازله الملعب تاكل النجيله فقط. الرجاله كانت النجيله وحصل تقصير من الحكام او ربنا سبحانه وتعالى مش ما وفقناش ان احنا نكسب، خلاص دي بتاعت ربنا، امنت بالله بتاعت ربنا. ولكن انت كلاعب عملت اللي عليك. انا عايزه اوصل للمرحله دي، الموضوع سهل وبسيط. انا عايزه اوصل للحته دي، ابقى قاعده مطمنه للاعيبتي. الباقي قضاء الله وقدره، ربنا الوحيد اللي قادر، يا كسبنا يا خسرنا بتاعته، ما نقدرش ندخل. فانا عايزه اوصل للمرحله دي. فعليكم انتوا كمجلس اداره وكمدير فني ان انتوا تقعدوا مع الراجل المدير الفني دول وتتكلموا معاه، وتقعدوا مع اللعيبه كاصحاب، اقعدوا معاهم كاصحاب كده واتكلموا معاهم. ايه يا رجاله سبب انخفاض الاداء؟ ليه الاداء عندنا بايظ يا حبيبي انت وهو؟ ليه في تقصير؟ انا عارف انه في ناس منكم كويسه جدا، فليه سبب التقصير؟ بس الموضوع سهل وبسيط. وتاني نقول شهر يناير خلاص قرب علينا، صفقات صفقات صفقات. مش عايزين نسمع اي مبرر، لان اي مبرر غير مقبول. احنا عايزين صفقات. ونرجع تاني ونكرر ونقول مش بالكم، بالكيف. اشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.